السلام عليكم ومرحبا متابعي الكرام، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي سوف نتعلم ونتطرق عن كيف تقوم يا أصدقائي بصنع لكم هذا الجهاز فقط مكون بقطع بسيطة يا أصدقائي. هذا يا أصدقائي الجهاز فهو يقوم بتبريد لك بيتك بالكامل يا أصدقائي، فقط مكون بقطع بسيطة جدا. ما عليك أن تشاهد هذا الفيديو من الأول حتى الآخر لكي تعلم كيف يمكنك أن تقوم بصنع لك هذا الجهاز بنفسك. إذا كنت جديدا معنا في القناة لا تنسى الاشتراك معنا في القناة، ولا تنسى تفعيل خدمة الجرس حتى لكي توصل كل ما هو جديد واحصل في قناتنا، ولا تنسى دعمي باللايك يا أصدقائي. خلينا مع هذا الفيديو حتى لا نطيل عليكم الشرح.